السلام عليكم. لمدة زمنية طويلة كانت روما جمهورية تقوم على مبدأ أنه لا يوجد رجل واحد لديه السلطة المطلقة، وبعد مرور 4 قرون ونصف هذا المبدأ تم تهديده. ارتفع يوليوس قيصر بطريقة درامية. سنوات من الانتصارات العسكرية جعلته أغنى رجل في روما، وبعد هزيمة منافسه بومبي العظيم في حرب أهلية مريرة، عملية توزيع الأراضي على الفقراء في روما جعلته يحظى بشعبية كبيرة لدى الشعب الروماني، والعديد من أعضاء مجلس الشيوخ دعمه عن طريق منحه رتب شرفية. وتم تغيير اسم شهر كامل في السنة ولا يزال يسمى إلى اليوم شهر يوليو. الأهم من ذلك لقب الديكتاتور، وكان بيعني منح سلطات الطوارئ المؤقتة في زمن الحرب إلى قيصر. وفي عام 44 قبل الميلاد قيصر كان ديكتاتور الجمهورية الرومانية حينئذ، وقد أعلنوا مجلس الشيوخ الروماني ديكتاتور مدى الحياة. جعل هذا الإعلان بعضا من أعضاء مجلس الشيوخ يعتقد أن قيصر سيطيح بمجلس الشيوخ ويضع نفسه ملك على روما. سعى قيصر باستمرار إلى مزيد من السلطة، ولم يخفف إرضاء قيصر وتعظيمه من المواجهة النهائية بينه وبين مجلس الشيوخ، لأن مجلس الشيوخ في الوقت ده كان لا يزال يمثل السلطة التي تمنح قيصر ألقابه، أي أنهم يمثلون السلطة الرسمية، وهذا ما أدى إلى توتر مع قيصر. بدأ بروتوس بالتآمر ضد قيصر مع صديقه وثهره جايوس كاسيوس لونجينيوس وغيرهم من الرجال الذين أطلقوا على أنفسهم اسم المحررين. بالنسبة لبروتوس الانضمام إلى المؤامرة لم يكن خيارا سهلا. كان بروتوس في الحرب الأهلية بين قيصر وبومبي انحاز إلى صف بومبي، ولكن يوليوس قيصر تدخل بشكل شخصي لإنقاذ حياته، ليس فقط بالعفو عنه ولكن حتى بقبوله كمستشار مقرب وصديق شخصي مقرب له. وقام قيصر بوضعه في مناصب مهمة. كان بروتوس متردد بالتآمر ضد الرجل الذي عامله كابن له، ولكن في النهاية إصرار كاسيوس والخوف من طموحات قيصر أقنعته بالمشاركة في عملية الاغتيال. لم يلتقي المتآمرون علانية على الإطلاق، لكنهم تجمعوا من وقت لآخر في منازل بعضهم، حيث دارت العديد من المناقشات والمقترحات، ومن المتوقع أنهم ناقشوا المكان والزمان الذي سينفذون فيه مخططهم. الأغلبية فضلوا قتل قيصر أثناء وجوده في مجلس الشيوخ، فهو سيكون هناك من تلقاء نفسه برفقة أعضاء المجلس فقط، وهكذا يمكن للمتآمرين إخفاء خناجرهم تحت ملابسهم. نجحت هذه الخطة في نهاية الاجتماع. شعر أصدقاء قيصر بالقلق أذاء بعض الشائعات وحاولوا منعه من الذهاب إلى مقر مجلس الشيوخ، وفعل أطباء المثل لأنه كان يعاني من نوبات من الدوار من حين لآخر. حاولت زوجته التي كانت خائفة من بعض الرؤى التي راودتها في أحلامها منعه من الذهاب إلى المجلس، وقالت إنها لن تسمح له بالخروج في ذلك اليوم. إلا أن بروتوس، وهو أحد المتآمرين الذي كان يعتقد أنه صديق حميم لقيصر، جاء له وقال: ما هذا يا قيصر؟ هل أنت رجل يهتم لأحلام امرأة وللقيل والقال؟ وقال له: ستهين مجلس الشيوخ بعدم ذهابك على الرغم من تكريمه لك واستدعائه إياك خصيصا. استمع لي والقي جانبا كلام أولئك الأشخاص وتعال. فمجلس الشيوخ عقد جلسة منذ الصباح الباكر وهو في انتظارك. أثر هذا الكلام على قيصر فغادر إلى المجلس. وفي يوم 15 مارس عام 44 قبل الميلاد وصل قيصر إلى مجلس الشيوخ الروماني، فقدم له لوسيوس تيليوس عريضة تطالب بإعادة شقيقه المنفي. تجمع باقي المتآمرين حول لوسيوس لتأييده، وأمسك بكتف قيصر وسحب عنه رداءه. قال قيصر للوسيوس
بدهشة: لماذا؟ هذا يسمى عنفا. في نفس الوقت أخرج كاسكا خنجره وغرسه بسرعة خاطفة في عنق يوليوس قيصر. استدار قيصر بسرعة وأمسك بذراع كاسكا قائلا له: كاسكا أيها الشرير، ماذا تفعل؟ وفي غضون لحظات كانت المجموعة بأكملها تطعن قيصر بمن فيهم بروتوس. حاول قيصر الهرب لكنه تعثر وسقط أرضا بسبب الدماء التي أعمت عينيه. واصل الرجال طعن قيصر وهو ملقى أعزل على الدرجات السفلى من الرواق. بحسب بعض المؤرخين شارك 60 رجلا أو أكثر في عملية الاغتيال، وطعن يوليوس قيصر 23 مرة. الطبيب الذي أجرى عملية التشريح للجثة أثبت أن جرحا واحدا، الجرح الثاني في صدره الذي اخترق شريانه الأورطي، كان السبب في مقتله. يصف تقرير تشريح الجثة أن موت قيصر قد جاء نتيجة فقدانه الدم من جروح طعنه. يتجادل الباحثين والمؤرخين حول الكلمات الأخيرة ليوليوس قيصر. يقول البعض إنه لم يقل شيئا، بينما يذكر آخرون أن كلمات قيصر الأخيرة كانت العبارة اليونانية التي معناها حتى أنت يا ولدي. ويذكر البعض الآخر أن قيصر لم يقل شيئا وسحب التوجة التي يرتديها ليغطي وجهه عندما رأى بروتوس بين المتآمرين. وليس للجملة الأكثر شهرة في العالم المعروفة بحتى أنت يا بروتوس أساسا في الواقع التاريخي، بل كانت مستمدة من ويليام شكسبير. لسوء حظ بروتوس والأعضاء الآخرين إنهم قللوا من شعبية يوليوس قيصر بين الشعب الروماني، وكان كثير من الشعب الروماني يؤمنوا بأن قيصر هو القائد الأكثر أهمية ومجلس الشيوخ مجرد طبقة فاسدة من الأغنياء. في غضون لحظات من اغتيال قيصر كانت روما في حالة من الذعر. هرب معظم أعضاء مجلس الشيوخ الآخرين في حين تحصن القتلة على تل الكابيتول. مارك أنتوني صديق قيصر وعضو مجلس الشيوخ الروماني أسرع بالاستيلاء على مكامن القوة في الدولة، وقام بإلقاء خطاب عاطفي في أيام جنازة قيصر، والذي أدخل الحشود في نوبة من الجنون والحزن والغضب. ونتيجة لذلك فإن المحررين تم إخراجهم من روما، مما أدى إلى تشتت السلطة وقاد ذلك إلى سلسلة من الحروب الأهلية. وفي الحرب الأهلية هزم بروتوس وقام بقتل نفسه في النهاية. ولسخرية القدر النتيجة النهائية كانت عكس ما خطط له المتآمرين، كانت نهاية الجمهورية وتم تركيز السلطة في يد الإمبراطور. الآراء حول اغتيال قيصر انقسمت منذ البداية. أما بالنسبة لبروتوس نفسه، بعض الشخصيات التاريخية توقعوا له نهاية مختلفة. في الكوميديا الإلهية لدانتي تم وضع بروتوس في قلب جهنم ويقوم الشيطان بمضغه للأبد لجريمة الخيانة. لكن في رحلات جاليفر لسويفت تم وصفه بأنه أحد أهم الشخصيات الخيرة التي عاشت. في النهاية، هل كان بروتوس مقاتل ضد الاستبداد أو إنه ببساطة رجل خائن؟ يظل هذا هو السؤال حتى يومنا هذا بعد أكثر من 2000 سنة من اغتيال يوليوس قيصر عام 44 قبل الميلاد.